الخبير التحكيمي جمال الشريف يفضح الحكم الإنجليزي بسبب هذه اللقطة في مباراة الأهلي مع بالميراس البرازيلي، ويكشف مؤامرة الفار على النادي الأهلي. شاهد ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ قم بعمل متابعة لصفحتنا لنرى كم عدد محبي الأهلي، ولا تنسوا أن تعطروا فمكم بذكر الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. أثار الحكم الإنجليزي أنتوني تايلور جدلا تحكيميا واسعا عقب إدارته لمباراة الأهلي المصري أمام بالميراس البرازيلي في الجولة الثانية من كأس العالم للأندية، والتي أقيمت في نيوجيرسي بالولايات المتحدة. وقد دخل الخبير التحكيمي المعروف جمال الشريف على الخط، وأدلى بتصريحات نقلتها قناة الدوري والكأس القطرية، أكد فيها أن المباراة كانت من أكثر المباريات عنفاً من جانب لاعبي الفريق البرازيلي تجاه لاعبي الأهلي. وقال الشريف: هذه واحدة من أكثر المباريات التي شاهدت فيها تدخلات عنيفة من جانب لاعبي بالميراس، والحكم أنتوني تايلور كان متساهلاً للغاية في قراراته، بل يمكن وصفه بأنه كان رحيماً جداً مع الفريق البرازيلي. في الشوط الأول فقط تغاضى الحكم عن حالتي طرد واضحتين ضد لاعبي بالميراس، واحدة كانت بحق محمد هاني والأخرى ضد أحمد سيد زيزو. وفي تعليقه على الحالة الأولى أوضح الشريف أن أحد لاعبي بالميراس تدخل بعنف شديد على ساق محمد هاني، والحكم كان قريبا جدا من اللقطة ولم يحتسب حتى مخالفة. وأكد أن هذه الحالة تحديدا كانت تستحق بطاقة حمراء مباشرة، وكان يتوجب على حكام تقنية الفيديو التدخل الفوري، لكن ذلك لم يحدث، وهو أمر أثار استغرابه بشدة. أما الحالة الثانية فقال الشريف: اللقطة الثانية كانت أكثر وضوحا، حيث أشهر تايلور البطاقة الحمراء مباشرة بعد تدخل عنيف ضد زيزو، وكان متأكدا من قراره، إلا أن المفاجأة كانت عندما استدعاه الفار لمراجعة الحالة، ليقوم الحكم بعدها بتغيير قراره إلى بطاقة صفراء فقط. هذه اللعبة كانت خطيرة جدا، ولا أفهم لماذا تم التراجع عن قرار صحيح كان سيغير مجريات اللقاء. وتساءل الشريف: لماذا تدخل الفار في لقطة زيزو بينما تجاهل تماما حالة محمد هاني؟ هناك تناقض غريب يطرح علامات استفهام حول نزاهة القرارات التحكيمية في هذه المباراة. لو كانت هذه الحالات في الدوري الإنجليزي لكان الحكم نفسه أشهر البطاقة الحمراء مباشرة ودون تردد. واختتم الخبير التحكيمي حديثه بنبرة حاسمة قائلا: ما حدث في هذه المباراة يعد ظلما واضحا للنادي الأهلي، سواء من الحكم تايلور أو من طاقم الفار، وهناك شعور بأن قرارات الحكم كانت تميل إلى مجاملة بالميراس البرازيلي بشكل غير مبرر.